صباح النور، صباح الخير حبوبات قلبي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين ملاح وتكونوا كامل بصحة جيدة. هذا اليوم هو يوم الخميس اللي كنت رايحة نروح فيه. كما راكم تشوفوا نفط اول حاجة صليت، من بعد يا البنات غسلت الماعن اللي بقاولي بالك تاع الفطور نورمالمون ولا تاع العشاء. والله ماني شافيه يا البنات باسكو فيديو شويه قديم. فوالا يعني هذا وين باش تحت لي الفرصة اني ندير المونتاج. كيما راكم تشوفوا واش صبحتوا يا البنات، واش راكم، واش حوالكم، اخباركم في هذه الايامات؟ على بالي كامل رانا نمر بواحد الضغوطات مي ربي ورحمته ان شاء الله، ربي يفرج علينا ويفرج على كل مؤمن. واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. كيما راكم تشوفوا هنايا لحت الجافيل لود جافيل، لحت الايزيس باش نغسل الماعن، يعني غير حوايج خفاف خلاص. بصح سبحان الله كي تكوني في الشومبرا ويكون عندك غير فنجال ولا طاس هكا تبلك عندك عرام تاع الماعن. هكا احنا في كوزينتنا في دارنا كعاد صغيره كي تحطوا شويه تاع الماء تبلي فيهم عرام والكوزينه ساعي راحت فيها. والكونترير كي نكون مثلا الفوق مثلا ولا في دار خالي وكوزينته ما شاء الله كبيره، نشوف انه زعما واحد الماعن كبار تاع العشاء كامل يبانوا غير قليل باسكو كوزينتهم كبيره. سبحان الله، يعني باش تعرفوا باللي المساحه تاع البلاصه اللي راكي فيها تاثر بزاف. فهمتوني يا حبوباتي؟ هذه هي، هاكم تشوفوا راني نغسل. الحمد لله يا ربي على كل حاجه. اليوم هذا الفيديو فيديو ممتع وماهوش طويل بزاف بصح راح تستمتعوا معايا، يعني في شويه تنوع. هذه هي يا البنات كما تشوفوا على الصباح يعني كيفاه يكون الجو، يعني ما شاء الله الهدوء التام. فوالا نحب نحل هكا الباب نصلي، نقرا قراني دائما يا البنات. لابد من الصلاه وقراءه القران، قراءه الورد اليومي. هذه هي، هذا وش ننصحكم يا البنات، لانه الصلاه ميدوم غير الصح، الصلاة قبل كل شيء. هنايا كنت روحت رحت قضيت كما راكم تشوفوا حوايج، وهنا مباشرة جيت باش ندير لي معكم المحاجب. والله يا البنات هذو المحاجب كيفاه جو بنان وحارين لواحد الدرجة ما تخيلوهاش، وعمرتهم بالحرارة. الفلفل اليابس، الفلفل الاخضر، الفلفل الاحمر، وش نقول لكم الهريسه، وزدت فيهم البنات السكالوب رحيته مع الفلفل الحار، وزدت البنات 2 مغارف تاع الخل باسكو الخل مع لي سكالوب بنه ولا في الاحلام، خاصه في المحاجب. لي زيبيس ما درت غير الملح شويه كزبر، هذا ما كان. الشحمه ما درتهاش باسكو انا الشحمه ما نفضلهاش بزاف. تجيني كي شغل كيفاه نقولوا، تجيك شغل هكا لاصاص تطغى عليها الكو تاع الشحمه. هذه هي كما راكم تشوفوا، يعني لاصوص ما شاء الله مجمره الله الله. وهذا هو القوام اللي نحتاجه للمحاجب نتاعي، يعني لاصوص بنه في الهبال. هذه هي البنات. نعطيكم رومارك، شتو لاصوص كل ما تحسوها بلي شيء زيدوا فيها الماء وخدموا بها نورمال، ما دير لكم والو، بالعكس تزيد لكم بنه فوق بنه. ولهنايا كانت طابت والاخر. هنايا بالجمعه كنت اضطريت يعني سيقت، بعد كي كملت افطرت، جاب لي دادي ربي يخليه لي ان شاء الله باش نفطر. وهنايا خدمت البوفجوخ، يعني البوفجوخ بطريقه بزاف مليحه وسهله اقتصاديه. درتو بالزيت والخضر، يعني حاجه يعني روعه يعني يا البنات. وكي نروح ان شاء الله المره هذه راني نصور لكم النتيجه ونعت لكم واش درت فيه كامل يا البنات كيما راكم تشوفوا. وهذه هي، هذاك اللي الفوق راني درت فيه غير شويه تاع الجامبو باش يطلق لي واحد الجو هكا مليح بزاف. والبوفجوخ يعني كل واحد كيفاه يديروا، دوكا اذواق واختيارات على حساب البنه وعلى، فهمتوني يا حبوباتي؟ هذه هي جوست كي ديروه حطوه في بلاصه ما يقرب لهاش الضوء، تكون بلاصه معتدله، ما هي سخونه وما هي بارده.
من بعد في العشاء يا البنات درت الغرايف كما راكم تشوفوا، مكونات اقتصاديه في المقله: 3 كيسان دقيق، 4 كيسان ماء، مغرفه كبيره خميره، مغرفه كبيره سكر، رشه تاع الملح، وصاشيه خميره تاع الكاطو. شوفوا يا البنات جاو ما شاء الله هشيشين، درتهم غير في الروبو، ما ركحوا ما والو، مباشره طيبتهم في المقله ندير لها شويه زبده دائما وننقص للنار ونطيبهم، يعني جاو ما شاء الله. ان شاء الله يكون هذا الفيديو عجبكم. السلام عليكم.